قديش حلوة هالشايبة بتنقط حسن وهيبة، قديش حلوة هالشايبة بتنقط حسن وهيبة، ولو كنا بالعمر كبار. شو ماما ايمت فحصيت؟ بابا بعد كم يوم، بس هالمرة شو ما صار يصير ما رح ارسم. معقولة توقف تخرجي على هيك مادة؟ ان شاء الله يا ماما بتنجحي يا رب وبتنالي اللي بتريديه. الله يسمع منك يا امي. والله انك كاتبه ب90 علامه. شلون هيك يا ربي؟ والله رح موت. خلص طولي بالك. لك شو طول بالي؟ والله العظيم مثل ما عم قل لك، انا لما رجعت على البيت من بعد الفحص فتحت الكتاب وتاكدت، يعني على الاقل باخذ 80%. طيب قدمي اعتراض. لك شو قدم اعتراض على اساس المره الماضيه شو عملوا لي؟ طب شو الحل هلا؟ الحل انه روح احكي مع استاذ الماده، بدي افهم منه ليش هيك عم بيصير. صباح الخير. زين صباح النور، كيفك؟ ليلى فيني احكي معك شوي؟ تفضل. طيب ممكن نكون لحالنا اذا ما عندها مانع ريما؟ اكيد ما في مشكله. شدي حالك. ايه انا لازم اروح على البيت. يلا باي باي. تفضل لانه مستعجله كثير وراي شغل. ماشي. انا كثير اسف انه ما لقيتي اسمك بالقوائم، يعني واضح انك معصبه، يعني بعرف انه الوقت ممكن يكون ما له مناسب لحتى افتح معك موضوع، بس لانه انا تخرجت عقبال عندك طبعا، خايف اني ما حتشوفك بعدين، مشان هيك يعني حابب احكي معك. تفضل. ليلى نحن صرنا شيء اكثر من 4 سنين بنعرف بعض، في شي مره انا زعجتك بشيء؟ لا ابدا. طيب يعني تقريبا انا صار لي اكثر من سنه حابب افتح معك هذا الموضوع، بس دائما انت يا مستعجله او بتتصرفي بطريقه بصير الشخص يخاف انه يحكي معك، يعني قصدي انه دائما بعيده او انت بتحبي تكوني بعيده، وانا يعني انا ليلى اسمعيني، انا بحبك وهي الشغله ما لها عيب، يعني انا من زمان كنت صالحك بهي القصه، بس دائما كنت تصديني. هلا ممكن يكون انا ما اعجبك، بس هي الحقيقه انه انا بحبك، ولاني مسافر تجرأت اني افتح معك هذا الموضوع، وانا مستعد انه من بكره انه اجيب اهلي واخطبك، وبس ارجع من السفر بنتجوز. نتجوز؟ بس مالك حاسس حالك كثير صغير على الخطبه والجواز؟ صغير؟ الخصخصة يا صاحبي رح تكون مأساوية بالنسبة لآلاف الناس البسطاء، خصوصي العمال والموظفين. ليش يا دكتور هلا الوضع منه مأساوي؟ غير نسب البطالة الحقيقية المرتفعة، نسب البطالة المقنعة، متخيل قديش؟ يا صديقي، هيدي طريقة الدولة لاحتواء أكبر عدد من البشر. الناس بدها تأمن لهم وظائف ليعيشوا، إنه حتى هي الحلول بدكم توقفوا ضدها. يا دكتور نحن ليش فهمانين الخصخصة انه الدولة بدها تكمش هالعمال وتزتهم بالشوارع وبعدين تبيع ممتلكات الأمة؟ هي مو عملية خصخصة،
بالعكس الدولة واجبها بالأول تسمن الخروف وبعدين تنزله حتى تبيعه مشان يجيب سعر. في عاقل بالدنيا عنده سيارة عطلانة ما عم تمشي بينزلها على السوق، هي شو بدها تجيب له؟ العاقل بيصلح سيارته بالأول بعدين بينزلها على السوق مشان يجيب له سعر معقول. يا صديقي يا استاذ جلال، هيدي التجربه الروسيه، بيعوا القطاع العام بملاليم، ناس غنيت وناس جاعت. ليش مين قال انه اللي صار بروسيا تجربة خصخصة؟ هي أكبر عملية نصب بالتاريخ المعاصر، عدا عن البعد الاقتصادي والفساد الحكومي المرعب اللي موجود بهالعملية، عندك البعد السياسي، يا أخي ما بدهم الدب الروسي ينهض مرة ثانية. عفوا شوف الأنسة شو بدها. عفوا يا انسه، في شيء؟ في عندي مشكلة كبيرة كتير. مين حضرتك؟ أنا طالبة بالسنة الرابعة، باقي لي بس مادتك وبتخرج، وصرت مقدمتها مرتين وما عم يمشي الحال، بس والله العظيم والله العظيم هاي المرة كاتبة ب90%، بس رسبت. حابة أعرف شو السبب. وانت مأكدة انك كاتبة بال90 علامة؟ إيه متأكدة، وإذا بدك هلأ افحصني. سنة أولى، سنة ثالثة، رابعة. تفضلي طلعي لي ورقتك. هاي ورقتي. قولي لي قديش كاتبة؟ 82%. طيب كثير منيح. كيف يا دكتور كتير منيح؟ إذا البنت كاتبة 82% وطالعة راسبة شلون صارت هيبة؟ انت شو اسمك؟ اسمي ليلى. يا آنسة ليلى، يا فهيمة، يا ذكية، مش كاتبة اسمك على الورقة. يعني ورقتك فاتت على الامتحان واسمك ما عليها، فكيف بدك تلاقي اسمك على قوائم الناجحين؟ ايه والحل هلا؟ والله أنا ما عندي حل. شلون ما في حل؟ الموضوع طلع من عندي ومشكلتك كبيرة، ما بيحل إلا العميد أو رئيس قسم الامتحانات. راجعيهم. ماشي، شكرا دكتور. قسما بالله حيخطوني هالطلاب، ما كاتبة اسمها يا رجل، يعني شو بقدر بعمل؟ استعرف والله حرام، باين عليها طلبة شطورة، يعني جايبة 82 علامة ممتازة، لازم يلتقى لها حل. مرحبا. اهلين جوج. ملوخية. يلا عجل غير ثيابك خلينا نتغدى، استوت الطبخه. شو وين الأولاد مالي شايفهم؟ ابو سمرة تحت والبنات بالغرفه. لكان حاطين لنا الأكل بغرفة العادة بتشوف الأخبار. ماشي. ليك جلال، إيه؟ اليوم مرق الناطور وقال علينا دفع مشان تصليح الاسانسير. ما في مشكلة. لوقف استفتاء على مسودة الدستور. إنهم جنان. يهتمون بمن يقتلون. هذا اللي عم يصير بالعالم جنان. يقتلون أشخاصا شو عامله السلطه؟ يقتلون النساء، يقتلون. انت ليه بدك تضلك عم تاكلي سلطة؟ ما تاكلي معي ملوخية؟ ما بقدر، مو بيت اخي اليوم عزمونا على العشاء. والله؟ ايه اتصلت نهى وقال مشان نروح نتعشى. عندك شي ليله؟ لا ما عندي، بس افترضي انه عندي شغل، شلون توعديه؟ لك انا بدي اروح مشان الاولاد يتسلوا مع اولاد اخي. ليك قربت المدارس بكره ما بيقعدوا يشوفوا بعضهم، خليهم يتسلوا شوي. ايوه. صحيح، على سيرة المدارس، الدفعة الأولى من قسوطة الأولاد لازم نأمنها خلال 10 أيام. بكره بسحب لك مصاري من البنك. شو خلصت أكل حبيبي؟ ايه يسلم ايديكي. حسب بيان للجيش الأمريكي. وفي بغداد أيضا شهد هذا المنزل بضحية. طيب عندي من الاول دخلي لك سيجاره وبعدين بتاخذي الاكل. لا معلش، بدي أخلص سجليات مشان نلحق نروح لعند الكوافير. راحتك. جلال، في كيس على الطاولة، افتحه وشوف شو في بقلبه. The first World Trade Center attack, the killing of American soldiers in Somalia, the destruction of 2 U.S. embassies in Africa, and the attack on the USS Cole. قصدك الجرافي؟ ايه حبيتها؟ حلوه حلوه ما بها شيء. حلوة؟ يعني ما حبيتها. يا حبيبتي يا روحي، ليش مصرة تجيبي لي هدايا ما بتشبهني؟ نحن صرنا 10 12 سنة متجوزين، غير يوم عرسنا، بحياتك شفتيني لابس جرافي؟ لا، بس حاببتك تلبس كرافي، مو انت شغلك فيه كله مؤتمرات ولقاءات وما بعرف شو. طيب يسلموا ايديكي خلص،
باقرب مناسبه ان شاء الله بلبسها. هلبسها اليوم على العشاء. كان قاعد عنده رجال، لو بتشوفيه قديش تعاطف مع مشكلتي، بس دكتور نبيل قال لي انه مشكلتك حلها مو عندي، مشكله كثير كبيره. لهالدرجة؟ طيب وشو بدك تساوي هلا؟ بدي اروح شوف العميل. صباح الخير بابا. اهلا وسهلا، يا صباح الخيرات. بابا بدي 1000 ليرة. اوف، ليش ال1000 ليرة عند الصبح؟ اليوم عيد ميلاد رفيقتي هدى وبدي اشتري لها هدية. 1000 ليرة؟ ما بمشي الحال 900. 1000. حبيبي. وأنا كمان انت شو؟ معزومة على عيد ميلاد رفيقتي هدى بدي اشتري لها هدية. بدك 1000 ليرة كمان؟ ايه. حبيبي. طيب بابا، هلا لما بقوم بعطيكم. هي جزدان. ليك شو ملاعين حابكينا وجايبين الجزدان. يلا يا رب. ها. هي لمايا 1000 وهي لمي 1000. شو يا ما في صباح الخير؟ صباح الخير. ما بدك انت التاني مصاري؟ لا. غريبة. بعد بسكليت. خرسي. مو عم بيقول لك خرسي؟ وانتي مو عم بتفسدي؟ بابا بعت البسكليت؟ مو بسكليتي. قديش بعتها؟ ب2000 ليرة. لك بابا بسكليت شارينا ب15000 ليرة بتبيعها ب2000 ليرة؟ ايه انا خرفية وعم اقول لك بعدين خربانة. والله منطق. اوكي بابا ماشي، بس اياك تقلي اشتري لي وحده غيرها. اوكي. اوكي. يلا يا جماعه الفطور جاهز وبلا نقاشاتكم لما بتخلص. يلا قوموا ناكلوا حاجتكم. يلا بابا اسمعوا لاحقكم يلا حبيبتي يلا. وانساك وتريني بنسى جفاك واشتاق لعذابي معك والأدمع فاكراك وارجع تاني فراق. الو مرحبا نبيل، كيفك؟ انت وين؟ طالع ولا بقيان شوي؟ طيب انا راح امر لعند العميد شوي وبعدين بمر لعندك. اوكي طيب سلام. باي باي. يعني ما فيني اشوف العميد اليوم؟ شوفت عينك مشاغله كثيرة. طيب امتى بيخلص؟ انت وحظك، شغلة ساعة مو أكثر. ساعة؟ لساتك روحي وتعي بكره قلت لك. يعني ما فيني اشوفه اليوم ابدا؟ يا بنتي حتى لو طلع الضيف من عنده بظن ما رح تحسني تقابليه اليوم منو. طيب بس انا كثير مضطره، بدي اياه موضوع كثير ضروري. ما في داعي. ما في. بعتقد انه مش الحال. انت بس قدمي طلب مشان يطابقوا ورقه الامتحان الحاليه تبعك مع اوراق سابقه وتاكدوا انه هي ورقتي، وبعتقد انه خلص انت تخرجتي. يعني حضرتك حكيت مع العميد؟ ما بدها شيء، قانون. جد ماني عرفانه شو بدي اقول لك، يعني انا اذا تخرجت ومشي الحال هذا بيكون بفضلك. لا بالعكس، لو ما دافعتي عن حقك ومالك كاتبه منيح كان ممكن تكوني راسبه هلا. بس ثاني مره لا تنسي اسمك، حدا بينسى اسمه؟ بالفعل في حدا بينسى اسمه. وين طريقك؟ انا بدي اروح على البيت، بدي خبر لماما. تفضلي لوصلي. لا ما بدي غلبة. ما في غلبه، تفضلي. الو نبيل، دخيلك ما تاخذني، معلش ناجلها لوقت ثاني. طيب انا بتصل فيكم مره ان شاء الله. يلا سلامات. سلام باي. حاسه حالي عطلتك عن اشغالك. لا ابدا ولا يهمك. ايه شو كنا عم نحكي؟ كنت عم تقول انه البحث عن الحياه هو اهم شيء بحياتك، مو لانه مهنتك بتتطلب هذا الشيء، لا، بس لانه انت بتحب الحقيقه وبتكره اي شيء مزيف.
المهم انه يكون حقيقي حتى لو كان بشع او قاسي. اوف، هلا انا قلت كل هدول؟ يمكن رسخوا افكارك بذهني لانه مثل افكار الوالد الله يرحمه. يبدو انك كنتي متعلقه فيه كثير. مزبوط، كثير. الله يرحمه. ما قلتي لي كيف توفى؟ جلطة من وراء الوظيفة وأزمات مادية، قصة طويلة كتير. كأنه بتدخن كتير. اسف، ماني عارفه انت تتضايق من ريحه لا الدخان. لا أبدا، خذ راحتك، أنا آسفة. لا والله مو مشكله، انا لازم فعلا اخفف التدخين. بدخن كثير. ايه، وهلا اذا تخرجنا من الجامعه ان شاء الله ورح نتخرج، شو ناويه تساوي؟ الو، مرحبا. لك ليش ما عم بتردي؟ حزري مين وصلني على البيت. ايه مين؟ أستاذ جلال يلي شفته عند الدكتور نبيل، لك ريته ما يبلى البنية على البيج. اوف، شو طبستي؟ يو لا طبست فيه ولا شيء، بس هيك يعني أنا معجبة بثقافته وبفهمه. بعدين الرجال متجوز وعنده أولاد، يعني عمره كبير. ليه قد ايه عمره هو؟ يعني بيطلع له شيء 45 سنة تقريبا. اوف، كتير كبير. إيه بس أنتي لما بتشوفيه إيه ما عاد تفكري بعمره، رجال يقبرني. ومن وين لوين حتى يوصلك؟ يعني اصلا انت وين شفتيه؟ ما كنتي رايحه تحلي مشكلتك مع العميد؟ لكن بلا، بس أنا اليوم شفته مقابل مكتب العميد فسلمت عليه. مرحبا. اهلا وسهلا. أنا جاية من شان مسابقة التعيين بوظيفة الجريدة. تفضل. عقلنا. ممكن بس قلم؟ تقلق. شكرا. اهلا وسهلا. طيب مدام، يا ريت تخبريها اني انا اتصلت. مين إلا؟ انت بس قولي لها الاستاذ جلال وهي بتعرف. شكرا كثير. يا ريتك مسبقة قبل شوي. ليش؟ اتصل واحد قال اسمه جلال، قال انه انقبلتي بالوظيفة، وقال انه تتصلي فيه بس تجي. مبروك يا امي. يبارك بعمرك يا امي. نحن لحد الان عم نوزع فقط 3000 عدد. نحن بشكل اساسي عندنا دمشق عم نوزع فيها 1000 عدد، حلب 800 عدد، وباقي المحافظات مجتمعة 800 عدد. هذا رقم جدا متدني بالنسبة للأمومة والأطفال والقضايا الصحية. شو عندك؟ هلا ولا شيء. تشربي قهوة؟ وين؟ ما بتفرق بأي مكان. يعني باختصار أنا صرت المميزة عنده بالجريدة. قربي منه عم بيخليني أتعلم كتير شغلات وعم بيخليني استفاد، وأكتر شي عم بستفاد منه إنه هو بالفعل عنده رغبة لإنه يعلمني. بس بجوز يكون اهتمامه فيكي لأنك موهوبة، مو أكتر. أنا لحد الآن ما حددت إذا كان اهتمامه فيني لشكل شخصي أو لا. بس هو متزوج وعنده أولاد. مزبوط، بس حاسسته كأنه مو مبسوط بزواجه. تصدف لي، بس عادة هيك علاقات بتكون عواقبها وخيمة. ما بعرف، يمكن كلامك صح. لا أكيد صح،
بس والله ما بعرف، فيه شي غريب عم بشدني إله. ما بعرف إذا تطورت علاقتنا أكتر من هيك. ما بعرف شو رح يصير. يعني عن جد سبحان الذي خلقك، لما بكون حابة روح لي شي مشوار ما بيجي على بالك، ولما ما بكون حابة بتحلى لك المشاوير. شو بدك تعملي؟ أمزجة مختلفة. يعني ما رح تغير رأيك وتروح معنا؟ لا، يعني معقول يروح معك على مدينة الملاهي مشان تلعبي الأولاد؟ ويا ريتك أخدي بس أولادنا معك، أخدي أولادنا، أولاد أخوك، أولاد الجيران، يعني كتير تخينة. طيب خلص مثل ما بدك، بس هلا لما بنرجع بنيم الأولاد بكير وبفضلك، ماشي؟ لا لا، خذي راحتك، أنا على كل حال بجوز تلاقيني نايم لأنه عندي فئة بكير. طيب مثل ما بدك. باي بابا. باي حبيبتي. باي. باي بابا. باي حبيبتي، باي باي. باي. دير بالك على اخواتك يا ابو سمره، وموت بيها السياره هلا. ايه. الو. مساء الخير. مساء النور. شو وينك؟ بالبيت. عطلتك عن شيء؟ لا ابدا. ايه. كنت بدي اسالك شو صار مشان الماده؟ ايه طبعا جاهزة، وانا كنت بدي احكي معك بس قلت انه هلا بتكون بالبيت وبلكي مرتك تضايقت. لا لا، ما في مشكله ابدا، هي على كل حال اخذت الاولاد وطلعوا. اسمعي، شو رايك بكره نبكر شوي، يعني نوصل على الجريده بحدود الساعه 7 7:30 قبل ما تنعجل مشان نقعد ونحكي شوي. طيب شو رأيك ابعت لك المقالة بالايميل لانه صارت جاهزة؟ لا لا لا، ما بظن انه في لزوم. بكره مو رح نلتقى الصبح فبتجيبيها معك بنحكي فيها. يلا تصبحي على خير. انت من اهله. ما جلال، كم مرة قلت لك صبغ دقنك؟ شلون يعني بدي اصبغها؟ عالمي بدي اكذب، ما كل الناس شافوها بيضة فجأة بدهم يشوفوها سوداء. بس عم تكبرك. يعني هلا اذا صبغتها وصارت سوداء برجع شاب؟ اي شو شاب؟ شاب وشيخ الشباب كمان، الله يخليك فوق راسي. بس عن جد عم تكبرك، صبغها ولو. فكر. يلا خاطرك. شو ما بدك تفطر؟ لا ما في وقت. طيب حطيت الفطور؟ شفتك انه حطيتي الفطور، فيي الاولاد افطري انت وياهم. وكمان بلا قهوة؟ بشربها بالمكتب. شو هالوداع هاد؟ سوري. مع السلامة. يلا ماما تعي الفطور جاهز. ماما ما فيني، تأخرت كثير على الشغل. طيب تعي اشربي قهوة، ما في بالعادة تطلعي بلا فطور وبلا شرب قهوة. خلص امي بشباب الوظيفة، ما عاد في وقت بنوم معي. يلا باي. شو هالوداع هاد؟ انا هيك عم عذبك معي. لا بسيطة، أنا حابب إنك تدوقي قهوتي، بس إن شاء الله تعجبك. يعني ما كتير بساوي قهوة بس. تسلم ايديك. الله يسلمك. شو كيف؟ ممتازة. بتعرفي، عم أفكر أصبغ دقني. لا
ما بعرف، حاسس عم تكبرني. بالعكس، الشاب كتير حلو على الرجال. اصلا انا كتير بحب الرجال الشايب. بتعرفي انا ما كنت ربي داني، فما كنت عرفانه ابدا انه شايبه. بعدين صار معي حادث سياره، انكسر كتفي، فاضطريت يعني اتسطح بالتخت شيء يمكن حوالي 20 يوم. بعدها دخلت على الحمام وطلعت بالمرايه لقيت دقني طولانه وبيضة شايبه. فلما شفت هيك انصدمت. بالبدايه زعلت كتير. بس انت ما لازم تزعل ابدا، لانه هذا احلى عمر. مشكله الانسان انه لما بيكون صغير ما بصدق امتى يكبر، ولما بيكبر بيتمنى انه يرجع صغير. شو بك عم تحكي كأنه عمرك 70 سنة؟ لا يعني، بس يعني صار عمري 45 سنه، مو قلال. بس هذا أحلى عمر صدقني، لأنه بيكون الرجال نضج، صار عرفان شو بده من حياته. مو المهم الانسان يعرف شو بده بحياته، المهم انه يعني اللي بده اياه يصير. مزبوط، معك حق. يا ريت كل شيء بنتمناه بيصير. هي مأساة الإنسان، الصراع الدائم بين تمنياته وبين المتاح. وأنت شو بتتمنى؟ أنا بتمنى لو كانت ظروفي غير هيك. بس ظروفها كتير منيحة. أنا بقصد ظروفي الشخصية. يعني لو كانت ظروفي الشخصية غير هيك كان ممكن تكون علاقتنا يعني بصراحة أحيانا الشيء أو بوضوح أكثر الشخص اللي بنتمنى إنه نعيش معه ممكن نصادفه بوقت تكون ظروفنا ما بتسمح لنا إنه نعيش معه. يعني أنا لو كانت ظروفي غير هيك كان ممكن تكون ليلى أنا أستاذ جلال، مهما كانت ظروفك أنا بحسك إنه أنت الرجل اللي ممكن تحلم فيه أي بنت. أنا بحبك. صباح الخير. لا تؤاخذني لو عرفانك انك جاي بكير كنت جيت قبل هيك. معلش بسيطة. عفوا. يعني ما في حدا غيرك يبعتوه على المؤتمر؟ يعني شلون غيري حدا يروح؟ عم اقول لك مؤتمر على مستوى دول. بعدين انت من امتى بتقولي لي وين رايح وليش رايح؟ أمي يعني شو بدك يعني قال لهم دوروا على غيري لأنه أمي ما خلتني، كلهم يومين ثلاثة. وإن شاء الله في من هالسفرات كتير. يا ستي الشهر الجاي عندي مؤتمر بتركيا، خلص بوعدك اخذك معي. تركيا صرت رايحت لها كثير، ما عندك شي مؤتمر بفرنسا ولا ألمانيا، النرويج، فرنسا، نحن معرضين للسفر بأي لحظة، هاي هي طبيعة شغلنا. دخيلك ودخيل شغلك. امتى السفر بكره؟ الساعة 7:30 لازم نكون بالمكتب لأنه الساعة 8 انطلاق. أوف، والله بكيلك أمي. دوبنا السفرة على حلب بدها شي 4 ساعات. طيب برايك استاذ الحكومات والخطوات اللي بتتخذها الحكومة السورية على سبيل الإصلاح هل هي الكافية ولا لازم يكون في خطوات أوسع؟
قديش حلوة هالشيبة بتنطط حسن وهيبة قديش حلوة هالشيبة بتنطط حسن وهيبة لو كنت بالعمر كبار عنا الأولى بصغار من غير الهوى عيبة من غير الهوى عيبة. ما بصير يا ليلى، شو هالحكي هذا؟ بدكم تضلوا ملاحين وتدوروا عليه ان شاء الله لو بيكون تحت الارض. بس خط الفاكس مشغول وعلى التليفون ما في حدا عم برد. انا شو علاقتي بخط الفاكس والتليفون؟ انا كل شيء بعرفه انه العدد بعد ساعتين لازم يكون بالمطبعه. حاضر حاضر استاذ مثل ما بدك. تريد شيء؟ يا سلامتك. ليلى شو عندك اليوم؟ ما في شيء. طيب اتصلي بامك اذا بدك تتاخري، حابب اتعشى انا وياكي. انا هلا صار لي تقريبا يعني حوالي 16 سنه متجوز. تزوجت لانه يعني وصلت لمرحله ولعمر لازم يكون عندي زوجه، لازم يكون عندي بيت، لازم يكون عندي اولاد. يعني باختصار لازم اتزوج. بس انا خلال كل هال 16 سنه ما شعرت ولا مره بالمشاعر اللي عم احس فيها وانا موجود معي. انا بعرف انه اي واحد من اللي قاعدين هلا بهالمطعم بس سمعني لما اقول هالحكي وعارف انه انا متجوز وعندي 3 اولاد وقاعد مع صبيه اصغر مني ب20 سنه ممكن يشوفني سخيف، ممكن حتى يحتقرني، ممكن لو كنت قاعد محله انا افكر نفس التفكير. بس الشيء اللي بحس انه بيبررني هو انه انا مشاعري صادقه وحقيقيه. والإنسان لما يكون عنده مشاعر صادقة وحقيقية إذا ما قالها بحس إنه بيضر. بعيد الشر عنك. كنت خايفة لتقوم ما تقدر تدقلي. يسعد مساكي. مساك كان لازم تدقلي لحتى أعرف نام. كتبت خاطرة بدي انشرها بكرة بالصفحة الثقافية، حابب أقرأ لك إياها. يعني أنا رح أسمع المادة منك قبل ما يقروها العالم؟ اسمعي، اسم الخاطرة قطار آخر سيأتي. لا تحزن يا صديقي إن وصلت محطة القطار متأخرا ووجدته قد غادر. إن ظروفك وما مررت به قبل الوصول هي السبب. ولا تحزن إن وجدت المحطة فارغة وأحسست بالزمن يمضي عليك وحيدا. ولا تحزن أيضا إن قال لك أحدهم عفوا لقد فاتك القطار. فقط ابتسم يا صديقي وقل له بكل برود: أؤكد لك أن قطارا آخر سيأتي. هذا إهداء إلى كل من يعيش حالة انتظار. شو رأيك؟ وأنا كمان بحبك. تصبح على خير. أنت بتكفيني يا جلال، بتكفيني أخ وصديق وأب وحبيب.
بس انا مالي مرتاح هيك. يعني مو معقول نضل نشوف بعضنا 5 دقايق بالمكتب بعد ما ينصرفوا الموظفين، او هيك مثل المراهقين نطلع يعني نشوف بعضنا بالسيارة او بشي مطعم باخر الدنيا. بس أنا بعرف وضعك ورضيانة بهذا الشيء وما عندي مشكلة، يعني خلص انا لازم لاقي حل، لازم لاقي حل. وهلأ شو عم تعمل؟ رتبت الاستوديو، حطيت كل الاشياء اللي بحبها تكون معي، مو ناقص الا اغلى شيء على قلبي. يا حبيبي فيك تقولي انه هذا بيتك، قصدي بيتنا. صحيح هو مو قد المقام، بس يعني بيشبهنا. انا شايفه انه لابق لنا. شو كمان؟ شو كمان؟ بايام بس تتجوزيني. معقول؟ انت شو عم تحكي؟ ما كان في عندي حل تاني. يا جلال يا صديقي، انت صحفي مهم ومعروف بالبلد. وين مناداتك بحقوق المرأة واحترام المرأة وإنصاف المرأة؟ هيك بدك تنصفها لمرتك؟ ولا بالنظر شيء وبالعمل شيء تاني؟ انا ما رح اقصر لا على مرتي ولا على بيتي ولا على اولادي. بالنسبه للبنت متفهمه انه انا رجل متزوج وقبلاني انه يكون زواجنا بالسر، يعني ما عندها مشكله. ما عندها مشكلة. هلا ما عندها مشكلة، بس بعد الزواج أكيد رح يكون في مشكلة. رح تقول لك حقي من حقي، وليش هي ومش أنا. جلال، أنت منك ولد صغير ومنك بحاجة لمين يعلمك يا صديقي. هي ما عندها مشكله طالما نحن مع بعض. أنا كل خوفي على مرتك وعلى أولادك. لا تخاف، مرتي وولادي ما رح يدروا. بالسر. ولا إمتى يا صاحبي بدها تبقى بالسر؟ لبين ما تتغير الظروف او لاقي لي شي حل. جلال، ما تكون أناني. هيدي العلاقة مؤذية لبيتك وللبنت. ولو فرضنا البنت ما عندها مشكلة، طيب ما عندها أهل وأهلها. يعني لو كان ابوكي عايش كنتي استرجيتي حكيتي معي هالحكي؟ لو كان أبي عايش كانت غير كل الوضع، بس أنا أبي مات وبدي إياكي توقفي معي. لك شلون بدي واقف معك؟ شلون؟ بدك تتجوزي لي واحد اكبر منك 23 سنه، يعني قد ابوكي ومتجوز وعنده اولاد وبالسر، وبدك واقف معي؟ لك شو انتي جنيتي؟ لا ما جنيت، وانت بتعرفي انه انا مو ممكن اغلط. واذا منعتيني اني اتجوزه رح اتجوزه من دون ما اقلك، واذا منعتيني اني اشوفه رح ضل حبه ورح ضل على علاقه معه. لك امي، انا بدي اياكي تتجوزي مثل كل البنات بالنور، وافرح فيكي واعمل لك عرس وارفع راسي قدام الناس فيكي وبجوزك. والله يا امي انا ماني ضدك، والله ماني ضدك، بس مستحيل وافق انك تتجوزي. لا يمكن وافق انك تتجوزي. واذا تجوزتي لا انت بنتي ولا انا بعرفك. لك وين بدي ودي وشي قدام الناس؟ وين؟ قولي على المصيبه قولي.
عم يقضي قبل ما يصل على المكتب. الو، اهلين مدام. معقولة؟ دكتور، انت اللي اسعفته؟ طمني كيف صار؟ الدكتور عم بقول وضعه مستقر، بس بنفس الوقت ما في تحسن. دكتور، طمني، أنا الوحيد اللي بيعرف قصتكم. اتفضلي ارتاحي. اتفضلي اتفضلي. يا ماما روحوا اقعدوا، حاجة ملزقين فيي. طولي بالك يا بسم، طولي بالك. ارتاحوا يا عمو، اتفضلي قعدوا. اقعدوا عمو قعدوا. رجلي وقعت فيني. طولي بالك، الله يرضى عليك. قولي لي شو قال الدكتور؟ عملية قلب مفتوح. قلب بدهم يغيروا له 3 شرايين. سلامته. الله يسلمك. مية مرة قلت له بلا هالسهر وبلا هالدخان وبلا كترة القهوة. ما في حدا، ما في حدا. بيظهر جوزك عنيد. كتير. يا ريتني أنا بدله. يا ريتني أنا مو هو. مدام فيكي تتفضلي تشوفيه، بس الأطفال ممنوع يدخلوا لجوا. ماما انتوا خليكن هلا مع عمو، بعدين بتشوفوا للبابا. انت كمان ابوك مريض؟